السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة بقى نعمل أكلة حلوة كده تدفي كده. الكوارع. احنا بقى في الشتا دي بنتعلق ايه في الشرب. اي حاجة فيها شوربة بنتعلق فيها من ايه، من السقعة كده. انا معايا هنا، يعني اقول لكم على الاكل على طول كده. انا معايا هنا ولعت على حلة مية سخنة، حطيت فيها طماطمايه وحطيت فيها بصلايه و... وليه الحاجه بتاعت الشوربه وورق لوري وزر الورد وحبهان وكده، وحبه فلفل اسود والسبع بهارات. والليمونه دي، الليمونه ديت انا كده كده يعني غاسله الكوارع، يا غسله حلوه يعني طبعا، ونقعها في ليمون وجنزبيل. انا بحب اغسلها كده، وحبه دقيق بملح، وبحط معاها الليمونه دي. يعني لا قدر الله لو فيها ريحة كده، الليمونة دي بتمنع اي حاجة. يعني خليكي مع الليمونة دي على طول في فراخ، في يعني كوارع، حاجة زي كده، في جميع انواع الطيور. يعني حطي نص الليمونة دي هتفرق معاكي اوي. فقلت نعمل النهاردة كده مع بعض الصلصة بتاعت الفتة عادية. انا عملت فصين توم، هرست فصين توم في الهراسة كده، ودي معلقة سمنة. الصلصة بقى الدقة بتاعت الكوارع او بتاعت الفتة عامة اللي انت عايزاها. حطي حبة فلفل اسود، واحطها ايه، آه يعني معلقتين 3 خلي كده. الاكلة دي بقى بتدفي او كده وبقى على طول يعني لازم شوربة، وكلنا عيانين بقى، فقلنا بقى حاجات تدفي الجسم كده شوية، ومع ليمونة كده. الكوارع دي جاموسي. يعني انا ما بجيبهاش على طول بصراحه، انا على طول بنجيب البقري. بس اتضح لي ان الجاموسي جميله قوي، يعني طعمها جميل قوي. آه هي بتاخد سوا، بس مش بتاخد سوا زي العجالي. يعني هي بتاخد سوا بس ما بتاخدش زي العجالي. انا اللي عنده بقى اللي هي بص هنا دخلت في السوا، بدأت احط لها الملح واسيبها مع نفسها كده شويه. كانوا دول حبه شوربه، والله مش قادره اقول لكم. يعني ما تاكليش الكوارع واشربي حبه الشوربه دول. طبعا الكوارع ما فيهاش كلام طبعا. آه على الغذاء اللي فيها والجيلاتين اللي انا اعرف كده. يعني الجيلاتين اللي في الكوارع ده بيخلي المفاصل، يعني واحنا ما شاء الله على مفاصلنا يعني. ف اللهم صل على النبي. انا هنا حطيت الصلصة على النار، واحط الرز. هعمل رز ابيض عادي، يعني رز الابيض بتاع الفتة بقى العادي. كنت بقول لكم على على الكوارع الجاموسي عجبتني اكتر من البقري. هي بس ايه، هي مش بتسمر الشوربه، بس مش فاتحه زي البقري. يعني الفردة الكارع نفسها مش فاتحه زي البقري، بس كطعم ملهاش حل، والله ملهاش حل. والدسامه بتاعتها عاليه برضو، طعمها جميل. الاتنين حلوين برضو، عشان ما فيش واحده مثلا تقولي ايه لا بس البقري او الجاموسي مثلا تقيله. لا، هي والله الاتنين حلوين، بس فعلا فعلا الجاموسي تقيله شويه. بس عسل يعني، وشوية الشوربة ده، ويعني كفيلة ان انت ما تاخديش حتة كرع، بس تاخدي بولة شوربة كده تشربيها، دي بقى بالدنيا بحالها. انا الرز الابيض عادي حطيت سمنة، وحطيت الرز عادي وحوره بس تحورتين كده. انا حطيت ملح على على الكوارع، وخلاص قربت اقفل عليها او باين قفلت. ودلوقتي معانا الصلصة خلاص بتغلي، والرز. بصي ما خدتش في ايدي ثواني، حاجات سهله كده. اه بصي الاكله حلوه وبتدفي، واكله قيمه. بس ما خدتش في ايدي، يعني حاجات بسيطه. اهم شيء جربي نص الليمونه ده تحطيه في اي شوربه، بالذات في الطيور او حاجه زي كده، هتفرق معاكي، ما عدا اللحمه طبعا، هتفرق معاكي قوي. انا بحب اسقي الرز بتاع اي فته، لحمه او كوارع. بحب اسقي الرز بشوربتها. انا عامه ما بحبش الرز اللي بيتسقي بميه، فلو عندي شوربه بيكون احسن لي. وبعدين ما تخافيش ان الشرب يعني الرز يعني يقفش منك كده في السقعه دي ولا حاجه. انا بس زي ما انتوا شايفين انا مش عامله كتير، فبتبقى هي الطاقه.
لو عوزت تاني وفاض مثلا كوارع وعوزت تاني بعمل رز تاني. الرز الابيض ما بياخدش ثواني. فزي ما انتوا شايفين انا مش عامله كتير، هو على قد الطاقه بس. لو عوزت وفاض بقوم واعمل، يعني الرز ما بياخدش حاجه يعني، على النار 10 دقايق سوا يعني. بس الشوربه سخنه والرز سخن، بصي يعني يعني الشرب معايا وهيستوي معايا بسرعه. بس انا كده شكلي طفيت على الكوارع خلاص، والصلصه على النار، وادي الرز على النار. يا ريت بقى اللي يعني وصلتوا لحد هنا كده تحطوا لي لايك وشير وسبسكرايب للقناة، ويعني تفرحوني كده بكومنتاتكم الجميلة دي. وحبايبي ربنا يخليكم ليا اللي بيبعتوا لي والله على طول يعني، متشكرة لكم أوي أوي أوي. انا بفرح والله لما يعني بفتح التليفون كده والاقي تعليقات حلوة كده وبيشكروني وبيقولوا لي ربنا يديك الصحة والكلام الجميل بتاعهم ده بصراحة يعني الله يبارك لهم. هنا الصلصة خلاص اتعملت، وادي الرز برضو نفس الحكاية. هنا بقى انا ايه ما غرفتش بساعتها بصراحة، يعني نزلت جبت حاجات ورجعت بعد ما جينا كلنا، يعني ما غرفتش في ساعتها. عشان كده حتى تحس وانا بغرف الرز كان بارد كده، ما كانش سخن كده. انا دلوقتي كده هطفي على الاكل وهنزل اروح مشوار وهرجع نتغدى. بس احنا بنحب ناكله الحاجات دي يعني نحب ناكلها في ساعتها. خلاص سخنه، ما بحبش ان انا ارجع اسخن تاني. بس كنت مضطريه بقى اللي انا انزل. بصي الكوارع عامله زي البسبوسه، استوت معايا وخلاص كده. يعني انا اهو كده انا رجعت وبغرب بقى كده معاكم. انا كان ممكن ان انا افصصها واحطها كده، بس هما بيحبوا اللي هي اولا هي ما فيش يعني الماسوره هي دي واحده بس، الباقي اللي هو طري مش ناشف. فبخلي لهم بقى الماسوره دي عشان بينزلوا النخاع اللي جواه. انا يعني شخصيا بحبه قوي. فبحس بكده بحط على الرز كده بيبقى طعمه جميل. والبقيه الفردة الكرع ما فيهاش عظم. هو بس كان مقطعها لي كبيره شويه. انا كان نفسي ان انا اقطعها، بحبها صغيرة، بحب حتى العظمة صغيرة. كده أنا غرفت وحطيت رز، وادي الكوارع دايبة دايبة كده والله معايا كده. وادي حطيت شوربة، ويا رب الأكل النهاردة يعجبكم. متشكرة أوي، السلام عليكم ورحمة الله.